واحد ما بين اخيب les accidents في ال parachutisme كان غادي يوقع وبسبب واحد ال détail اللي صغير بزاف. هادشي اللي غادي نشوفو في هذا الفيديو. سميتي الياس، coach moniteur ديال ال parachutisme. الهدف من هذا الفيديو 100% تعليمي باش نتعلموا من هاد الاخطاء ونستافدوا جميع. donc باش نحطكم في ال contexte ديال هذا الفيديو، اول حاجة نردوا ليها البال، السيد اللي لابس الزرق، combinaison في الزرق، بان لينا نقز مع صحابو mais ما قدش يبقى معاهم في la formation. donc شنو غادي يدير؟ غادي يبعد. OK، المهم هو غادي يبان لكم صافي مشى بعد وخلاهم هما هادو. كنظن واحد l'équipe ديال واش équipe amateur ولا professionnelle ديال ال vol relatif. ال vol relatif هو هاد la discipline اللي كنشوفو فين كتكون une formation، كيبداو يتشادو، كيماركيو des points. عندنا عاوتاني ال vidéoman هو اللي كيصور، وبغيتكم تحضيو مع ال vidéoman وشوفوا شنو غادي يوقع ليه. المهم هو خدام، l'équipe حتى هي خدامه، كيديروا l'entraînement ديالهم. شوف تحت ال vidéoman، ما عرفتش واش غيبان لكم، شو واحد الباراشوت باب. ال vidéoman ضرب في واحد ال parachute، d'accord؟ ال parachute ديال من؟ ديال هذاك اللي كان لابس combinaison زرقاء. OK، هما سالاو، هما مشاو. دابا اجي نشوفوا شنو اللي زعما la gravité ديال هادشي اللي وقع. دابا باش نوصل لكم الحجم ديال la gravité ديال هادشي اللي كان غادي يوقع، ديال هاد الاصطدام اللي كان غادي يوقع بين هاد الجوج، خصنا نعرفوا باللي في la chute libre la vitesse ديالنا كتكون تقريبا 180 190 كيلومتر في الساعه. ملي كنحلو ال parachute la vitesse كتنقص بزاف، كتولي تقريبا 20 30 كيلومتر في الساعه، d'accord؟ donc هنا في الفيديو شنو اللي كان غادي يوقع؟ كان غادي يوقع واحد ال collision، واحد الاصطدام ما بين واحد اللي حل ال parachute، donc هابط ب 20 30 كيلومتر في الساعه، مع ال vidéoman اللي باقي en chute libre اللي هابط ب 180 190 كيلومتر في الساعه. دابا تخيل معايا داك الاصطدام ما بين 20 كيلومتر في الساعة و 190 كيلومتر في الساعة كيفاش غادي يكون، d'accord؟ vraiment حفظهم الله، sachant que ال vidéoman راه ضرب في la voile ديال مول combinaison الزرقاء، فهمتي؟ راه زقلو بسنتيمترات قلال. واللي intéressant بزاف في هذا الفيديو هو نعرفوا شنو la cause، شنو السبب في هذا الشيء. وهنا فين غادي يبان لينا بلي هذا ال sport c'est vraiment واحد ال sport ديال le détail. راه vraiment بعض الخطرات des détails بساط ما خصناش نغفلوا عليهم. نعاودو نشوفوا الفيديو ب slow motion وشوفوا مول الزرق شنو غادي يوقع ليه. شوف ال casque ديالو، دابا ال casque ديالو طار ليه حيتاش نسى ما يسدو، d'accord؟ دابا le fait انه طار ليه ال casque وفي ديك la chute libre، كما قلت la chute libre راه واحد 180 190 كيلومتر في الساعة وانت ما عندكش ال casque، راه بحال الا كنتي غادي مثلا في l'autoroute بديك 180 190 كيلومتر في الساعة وخرجتي وجهك من الشرجم. دابا تخيل معايا داك الريح اللي كيضرب لك في وجهك بحال هكاك، donc impossible تبقى حل عينيك وتشوف وهادي، فهمتي؟ هذا السبب الاول علاش ما قدش يبقى في ال même niveau مع صحابو ويكمل معاهم، بحكم داك الريح اللي كيضرب ليه في وجهه. وفي هذه الحالة ملي ما كتبقاش في le même niveau، c'est-à-dire ما كتبقاش في ال groupe ديال صحابك، خصك تبعد عليهم باش منين تجي تحل الباراشوت، فهمتي؟ كل واحد كيكون عنده ال couloir ديالو. sauf que هاد بعد عليهم خصك تبعد عليهم افقيا، c'est-à-dire حنايا هنايا خصك تبعد افقيا ماشي عموديا كما دار مول ال casque الزرق، d'accord؟ زيد عليها انه حل الباراشوت قبل من الوقت. علاش؟ حيت بحكم انه مشى ليه ال casque، c'est-à-dire ما عندوش واحد ال visière ولا شي نضاضر اللي غادي تحميه من داك الريح، هو غير estima comme quoi راه وصل ديك l'altitude فاش خصو يحل الباراشوت، فهمتي؟ حيت ما يمكنلكش تقرا l'altimètre والريح كيضرب فيك. حل الباراشوت قبل الوقت، حل الباراشوت تحت من صحابو حيتاش ما دارش واحد la séparation مزيانه، وهادشي كله كان غادي يتسبب في واحد la collision ما بينه هو وما بين ال vidéoman. دابا الحكمة ولا la moralité من هذا الفيديو هو كان غادي يوقع واحد l'accident خايب بزاف، والسبب ديالو هو واحد détail بسيط ديال انه خونا نسى ما يسد ال casque. دابا le fait انه ما سدش ال casque ما قدش يبقى في le même niveau مع صحابو، ما قدش يبقى، ما قدش يقرا l'altimètre، ما قدش يدير واحد ال séparation مزيانه، حيتاش بحال قلتي ما بقاش عنده واحد repère visuel. وديما soit في skydiving ولا je pense كاع les sports extrêmes، نادرا فاش، الله يحفظ، الله يحفظنا ويحفظ الجميع، ملي كيوقع شي accident نادرا فاش كتلقى واحد زعما واحد الخطا هو اللي تسبب نيشان في l'accident، فهمتي؟ c'est rare فاش كتوقع هاد القضيه. شنو كتلقى؟ كتلقى ديما واحد l'erreur هي اللي، فهمتي، درتي واحد l'erreur اللي ensuite من بعدها درتي واحد l'erreur اخرى وخديتي واحد la décision ماشي هي هذيك، بسببها وقع داك l'accident، فهمتي؟ كتلقى واحد التسلسل. ديال اخطاء بساط، ديال des prises de décision ماشي هما هادو، هما الله يحفظ اللي كيتسببوا في واحد l'accident. Comme quoi الواحد خصو يرد البال ويبقى مكونسونطري، focus، وعمرنا ما نستهنوا بدوك les détails الصغار، خصوصا في هاد النوعية ديال les sports اللي كيكونوا شوية extrêmes. كيما ديما، الا كيعجبك هاد ال sport، soit بغيتي تجرب ولا بغيتي تتعلم وتولي حتى انت parachutiste، مرحبا بك عندي في هذا ال compte. الا درتي follow وغادي يبداو يطلعوا لك des vidéos بحال هادو فين كنهضروا على ال parachutisme وفين غادي نبارطاجيو كاع داكشي اللي خصك تعرف على هاد ال sport. Donc هذا ما كان، تشوفوا في السما.